بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قرآن، فاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الهجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمنون، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، لقمان، السجدة، الأحزاب، سباء، فاتر، ياسين، الصافات، الصقاع، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، زخرف، الدخان، الجاثيات، أخاف، محمد، الفاتح، الهجرات، القاف، الذاريات، الطور، النجم والقمر، الرحمن، الواقعة، الهديد، المجادلة، الهشر، الممتحنة، الصاف، الجمعة، المنافقون، أضغام، أطلاء، التحريم، الملك، القلم، الحق، عن عالي، جنون، الجنون، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المرسلات، النبأ، النازع، عبس، التكوير، الانفطار، مطففين، الانشقاق، البروج، الطارق، الآن، الغاشية، الفجر، البيت، الشمس، الليل وضحاها، الشرح، التين، الألق، القدر، البينة، الزلزلة، العادية، القارعة، فاذم، عصر، الهمزة، الفيل، القريش، الماءون، الكوثر، الكافرون، النفس، المسد، الإخلاص، الفلق، والآخر، والناس. سورة قرآن. جزاك الله.